بسم الله الرحمن الرحيم. الله المستعان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا باشمهندسين ويا باشمهندسات صف التاني الاعدادي؟ يا رب تكون اموركم بخير. قبل ما ابدا، كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم، وان شاء الله دايما يعود علينا الايام دي بالخير واليمن والبركات. ان شاء الله مجتمعين دايما على الخير. لو انت شايفني ان انا بقدم حاجة كويسة، عايز تدعمني بلايك على الفيديو شكرا، مش عايز مفيش اي مشكلة خالص. تعالوا نكمل الدرس الاول في الوحدة التانية، الحصة رقم 2 في اللي هو الصوت. هنخلصه النهاردة ان شاء الله باذن الله. ربنا يوفقني دايما واشرح لك باللي هو مفروض فعلا يتشرح بيه قدر المستطاع وتفهم كويس جدا. يلا بينا نبدا. عجله سافار بالبلد يا شباب. عجله سافار دي اللي قدامنا دي بتستخدم في تعيين تردد نغمه مجهوله، في تعيين درجه نغمه مجهوله. لما اقول لك في تعيين درجه نغمه مجهوله، يبقى عايزين نحسب التردد بتاعها. قانون هنعوض فيه، بس نفهم الاول اللي بيحصل ايه. القانون يا سيدي بكل بساطه، التردد بيساوي عدد الدورات مضروبه في عدد اسنان الترس اللي احنا هنستخدمه، كل ده مقسوم على الزمن بالثواني. بس نفهم الاول. اول حاجه عشان نعين درجه او تردد نغمه المجهوله ديت، لازم نقعد نسمعها كويس لحد ما الاذن بتاعتنا تالفها تعرفها، بحيث لو انت سمعتها في اي وقت هي دي النغمه اللي انا عايز احددها، فتوقف وتاخد المعطيات اللي عندك تحطها في القانون وتطلع التردد اللي هو الدرجه. بكل بساطه يا سيدي، حضرتك بتسمع للنغمه اللي انت عايز تحسب التردد بتاعها. طب وبعدين بتبدأ تدور العجلة، وفي نفس الوقت بتمسك قطعة من البلاستيك المرنة بتخليها ملامسة لأحد التروس. خلي بالك لازم تعرف الترس كويس لأن عدد أسنانه هنستخدمها في القانون. بناخد القطعة البلاستيك دي بنحطها كده واحنا بنلف، وطبعا العجلة دي بتدار بواسطة سير، بندورها بإيدينا كده في سير هنا هو بيحرك التروس وهي بتلف، بنخليها ملامسة لقطعة بلاستيك مرنة لحين سماع النغمة اللي احنا سمعناها قبل كده، اللي هي مشابهة للنغمة اللي احنا سمعناها، فنوقف وناخد عدد الدورات، ودي بنرمز لها بالرمز د، نضربها في عدد أسنان الترس اللي احنا استخدمناه، كل ده مقسوم على الزمن بالثواني، فبيدينا تردد النغمة اللي احنا عايزينها. فخلي بالك في حاجة كمان، عدد الدورات على الزمن بالثواني ده سرعة دوران العجلة. العجلة دي بتدور، سرعة الدوران بتاعتها بتساوي ايه؟ بتساوي عدد الدورات على الزمن بالثواني. بصراحة مستر مش فاهمك. تعال ناخد القانون. بص القانون اهو. احنا قلنا ان التردد بتاع النغمة ده هنرمز له بالرمز ده، بيساوي عدد الدورات في عدد الاسنان على الزمن بالثواني. الحقيقة ان الراجل ممكن يجي يقول لك اذا كانت سرعة دوران العجلة بكذا وعدد أسنان الترس بكذا، فاحسب تردد الصوت. عدد الدورات اللي بنرمز لها بالرمز ده المقسومة على الزمن بالثواني، الاتنين دول هم عبارة عن سرعة دوران عجلة سافار. يعني أنا دلوقتي ممكن أديك السرعة وما أديكش عدد الدورات في الثانية، ما هي عدد الدورات مقسومة على الزمن بالثواني، وبركز على الثواني ديت عشان فيها تحويلات في المسائل. طيب لو قلت لك طيب ايه هي العوامل اللي يتوقف عليها درجة الصوت الصادرة من عجلة سفار؟ درجة الصوت يعني التردد، يعني ترجع للقانون وتشوف العوامل اللي لو اتغيرت تغير لي في التردد. مين هي؟ عدد الدورات على الزمن بالثواني على بعضها. احنا قلنا السرعة، اذا السرعة من الحاجات اللي بتخلي التردد يتغير. وكمان عدد الاسنان. احنا ممكن نشتغل القانون ده كله ونكتب ايه؟ سرعه دوران العجله مضروبه في عدد الاسنان. بقى خلاص، ما احنا هنشتغل دول كلهم ونحط مكانهم السرعه. السرعه مضروبه في عدد الاسنان يديك التردد، فبزياده السرعه بيزداد التردد مع ثبوت عدد الاسنان، وإذا زادت عدد الأسنان مع ثبوت السرعة بيزداد التردد. فهناك علاقة ما بين التردد وما بين السرعة، وما بين التردد وما بين عدد الأسنان. يبقى هي دي العوامل اللي بتوقف عليها التردد اللي هو درجة الصوت. فالعوامل اللي بتوقف على درجة الصوت، أول حاجة تقولي سرعة دوران العجلة اللي هي عدد الدورات الحادثة في الثانية الواحدة، وكمان إيه؟ عدد أسنان الترس. والعلاقة ما بينهم علاقة طردية مع ثبوت التاني. وقلت لك لاحظ برضه عشان الناس اخواتنا اللي بياخدوا الورق او اللي بيعتمدوا على الورق من المذاكره منه ما يبقاش ناقص فيه اي حاجه. قلت لك لاحظ ان سرعه دوران العجله بتساوي عدد الدورات على الزمن بالثواني. عدد الدورات دي بنرمز لها بالرمز د، والزمن بنرمز له بالرمز ز، وعدد اسنان الترس ن. وقلنا نلاحظ ان سرعه دوران العجله في الأول بتتناسب تناسبا طرديا مع التردد، يعني بزيادة السرعة بيزداد التردد، وبزيادة عدد أسنان الترس بيزداد التردد، فبالتالي العلاقة بينهم علاقة طردية طبعا مع ثبوت التاني. طيب ممكن ناخد مسألة عليها عشان نفهم أكتر، ونفهم برضو المسألة دي ممكن تيجي ازاي في الامتحان قبل ما ندخل على شدة الصوت. مفيش مشكلة. بيقول لك احسب تردد نغمة موسيقية المماثلة لتردد نغمة صادرة من عجلة سفار. يبقى احنا عايزين نحسب التردد. ما تكتب القانون يا باشمهندس.
مش لازم تكتب الرموز طبعا. بيساوي عدد الدورات في عدد الأسنان على الزمن. ركز بالإيه؟ بالثانية. الزمن لو مش بالثانية التردد بتاعك مش هيطلع بالهرتز. فاحنا عايزين نحسب الدرجة، يعني عايزين نحسب التردد. بيساوي، ركز الراجل بيقول لك ايه، عندما تدار بسرعة 960 دورة، يبقى 960 عدد الدورات مضروبة في، خلي بالك بيقول لك 960 دورة في دقيقتين، يبقى اما نيجي نحط الزمن مش هنحط 2، هنحط 2 في 60 بقى عشان نحولهم لثواني. علما بأن أسنان الترس 30، وهنا هنقسم على 2 اللي هو الزمن بس مضروب في 60 لأن دي دقايق، وأنا قايل لك في قانون إن الزمن بتاعنا لازم يكون بالثانية. طيب وهقول لك دلوقتي الراجل ده ممكن يغير لك في السؤال ده او ممكن يلعب لك فيه هنا. طبعا عشان نكتب بالآلة الحاسبة انت لازم تكون باحترافية شوية على الآلة الحاسبة تشتغل عليها بسرعة، ودي مش محتاجة آلة حاسبة بس يلا مش مشكلة. 240 ايه هرتز. طيب الراجل بقى بيبدأ يلعب على المسائل دي ازاي في الامتحان؟ بيديك هو التردد ويجي يطلب منك مثلا عدد اسنان الترس ويديك التردد باي حاجه غير الهرتز، كيلو هرتز، ميجا هرتز، اي حاجه من التحويلات اللي احنا اخدناها. تبدأ تحول التردد لهرتز على حسب التحويلات اللي احنا اخدناها في الحصص اللي فاتت، وتبدأ تحط القانون. ممكن يطلب منك احسب سرعة الدوران. سرعة الدوران بتساوي ايه؟ بتساوي التردد على عدد الاسنان، بس لازم يكون التردد بالهرتز، ولازم ضروري عشان يطلع الزمن او السرعة بالمتر على الثانية، او اسف بعدد الدورات على الثانية. طيب خلي بالك ان برضو عدد الدورات في الثانية الواحدة ما هي ديت عبارة عن مسافة مقطوعة في زمن، فبالتالي هي سرعة، فكلامه صح. طيب لو كنا فهمنا عجلة سافار نقدر دلوقتي ندخل على العامل الثاني اللي بنفرق ما بين الأصوات اللي هو شدة الصوت. لو عايزين نحط تعريف بسيط كده لشدة الصوت في الأول، من اسم الخاصية أصلا نفسها شدة الصوت، يعني بنقول على الصوت ده صوت شديد، صوت شدته قوية. فبالتالي لو الصوت ده مثلا زي الصراخ فبنقول عليه صوت قوي شدته قوية. طب لو الصوت ده واحد بيهمس جنب وداني فبالتالي الصوت ده شدته ضعيفة. فديت الخاصية اللي بتميز بها الأذن من حيث كان الصوت ده قوي ولا ضعيف. يبقى شدة الصوت هي الخاصية التي تميز بها الأذن ما بين الأصوات القوية والضعيفة. نكتب التعريف كده عشان ده مهم جدا. الخاصية التي تميز بها الأذن بين الأصوات القوية أو الضعيفة. معلش بقى الخط لو مش مظبوط انا ايدي بس معوجه وانا بكتب. طيب كل حاجه ليها وحده قياس، القوه بالنيوتن، الوزن بالنيوتن، و برضه شده الصوت بنقيسها ازاي. بص عشان اقول لك الوحده جت منين. احنا اصلا ازاي بنقيس شدة الصوت؟ بنيجي عند نقطة معينة بنقيس عندها ايه عشان ساعتها نكون احنا كده حسبنا شدة الصوت. بنقيس مقدار الطاقة الصوتية الساقطة عموديا على وحدة المساحات المحيطة بتلك النقطة. لو قلنا ان وحدة المساحات متر مربع، يعني 1 متر في 1 متر المحيط بالنقطة دي، خدنا كده متر وكده متر، فهنجيب وحدة المساحات عليها. فهنجيب مقدار الطاقة الصوتية الساقطة عموديا على وحدة المساحات. مقدار الطاقة الصوتية بالوات على وحدة المساحات متر تربيع، يبقى وحدة قياس شدة الصوت هي وات على المتر مربع. وات على المتر مربع. طيب عندنا اتساع أو مدى لشدة الأصوات اللي بيسمعها الإنسان، عندنا اتساع في المدى اللي ممكن الإنسان يسمعه، ونتيجة للاختلاف من شخص لآخر بمستوى شدة الصوت. ركز، احنا عرفنا شدة الصوت خلاص. شدة الصوت بتقاس بالوات على المتر مربع، وده الخاصية اللي تميز بها الأذن ما بين الأصوات من حيث كونها ضعيفة أو قوية. دلوقتي الإحساس من شخص لآخر بمستوى شدة الصوت اللي هو الضوضاء بقى، اللي هو مستوى الضوضاء بيختلف. اتفق العلماء بقى على التعبير أو قياس شدة الصوت اللي هو شدة الضوضاء بمقياس الديسيبل. تاني كده الحتة ديت. دلوقتي احنا عندنا اختلاف من شخص لآخر. اختلاف في ايه طيب؟ اختلاف في الإحساس بمستوى شدة الصوت. ومستوى شدة الصوت ده يا شباب اللي هو شدة الضوضاء. فقال لك خلاص احنا هنعبر عن مستوى شدة الصوت اللي هو شدة الضوضاء بالديسيبل، بوحدة الديسيبل. شدة الضوضاء بتقاس بالديسيبل. فمثلا الصوت الهادي اللي هو الهمس الديسيبل بتاعه ب0 مثلا. صوت الدراجة البخارية الديسيبل بتاعه 60، بيتقاس 60 ديسيبل. او لو جيت تشوف بقى شدة الصوت المقابلة لشدة الضوضاء، تاني كده الحتة دي عشان انتوا بتتلخبطوا فيها. ايه الفرق ما بين شدة الصوت ومستوى شدة الصوت؟ شدة الصوت ده الخاصية اللي بتميز بها الأذن
ما بين الأصوات القوية والضعيفة اللي بتقاس بالوات على المتر مربع. دي شدة الصوت. بنقيسها ازاي؟ بنقيسها بمقدار الطاقة الصوتية الساقطة عموديا على وحدة المساحات. طيب في عندنا حاجة تانية اسمها مستوى شدة الصوت. فرق ما بين شدة الصوت ومستوى شدة الصوت. مستوى شدة الصوت ده يا شباب اللي هو الضوضاء. هنشوف دلوقتي رسمة هتفرق لنا ما بينهم. فاتفق العلماء على التعبير عن مستوى شدة الصوت اللي هو شدة الضوضاء، هنعبر عنها بوحدة أو بمقياس الديسيبل. خلاص، ويبقى احنا دلوقتي عرفنا الوحدة اللي بيقاس بها مستوى شدة الصوت، الديسيبل بقى. يبقى لو انا دلوقتي قلت لك تقاس شدة الصوت بوحدة الديسيبل، غلط. مستوى شدة الصوت اللي بيقاس بوحدة الديسيبل. ومين هو مستوى شدة الصوت؟ اللي هو مستوى الضوضاء. لو بصينا كده مع بعض قبل ما نوصل للشكل اللي هو للاطلاع فقط، الحتة دي مهمة. يجي في الامتحان يقول لك كيف تقاس شدة الصوت عند نقطة. تقاس شدة الصوت عند نقطة بمقدار الطاقة الصوتية الساقطة عموديا على وحدة المساحات. ومن خلال التعريف جبنا الوحدة. مستوى شدة الصوت او اسف مقدار الطاقة الصوتية بالوات على وحدة المساحات يبقى على المتر مربع. لو بصينا احنا كده كلنا مع بعض على الشكل ده اللي هو للاطلاع فقط، هيفرق لنا كويس جدا ما بين مستوى شدة الصوت اللي هو مستوى الضوضاء وشدة الصوت اللي بتقاس بالوات على المتر مربع. هنقرب الشاشة كده عشان نشوفها مع بعض. ها، لو لاحظنا كده الرسمة هنبص مثلا الصوت الهادي اللي هو الهمس. الصوت الهادي ده صوت ضعيف، مفيش فيه ضوضاء. يبقى شدة الضوضاء بصفر ديسيبل مثلا. لكن لو بصينا لشدة الصوت المقابلة لشدة الضوضاء اللي هو بتاعة الهمس، هنلاقيها 1 في 10 أس سالب 12. ده حاجة قليلة جدا. هنلاقي إن مستوى أو مقدار الطاقة الصوتية الساقطة عموديا على وحدة المساحات المقابلة للهمس اللي شدة الضوضاء بتاعته بصفر، هنلاقيها حاجة قليلة جدا. 1 مقسوم على 1 قدامه 12 صفر. ياه، كبيرة جدا يعني، أو آسف صغيرة جدا. طب لو بصينا على صوت الدراجة البخارية هنلاقي إن قدامه 60 ديسيبل مقابل له 1 في 10 أس سالب 6 واط على المتر مربع. نفس الكلام كده الصوت النفاثة اللي ممكن يسبب الصمام، ده محصور ما بين 140 ل 160، يعني عبارة عن 150 مثلا ديسيبل مقابل له 1 في 10 أس 3، يعني 1000 واط على المتر مربع. وديت برضو حاجة كبيرة. فبالتالي الشكل ده فرق لنا ما بين شدة الضوضاء وشدة الصوت اللي هي بتقاس بالوات على المتر مربع. طيب لو كانت الحصة دي هتبقى طويلة، فالسبب في كونها طويلة هي العوامل اللي بيتوقف عليها الخاصية التانية اللي هي شدة الصوت. توقف على 5 عوامل. تعال نعرفهم مع بعض عشان لو السؤال جه منفصل يقول لك ما هي العوامل التي تتوقف عليها شدة الصوت. بتتوقف على 5 حاجات. تعال نقولهم قبل ما نكتبهم عشان حتى كمان نفهمهم، مش لازم نقولهم بالترتيب. أول حاجة ممكن هي بتتوقف على مساحة السطح المهتز، وهنعرف الكلام ده بالتفصيل. كثافة الوسط اللي بينتقل فيه الصوت بيأثر على شدة الصوت. اتجاه الرياح، لو انت بتتكلم في اتجاه الرياح فالصوت شدته هتقوى لان الرياح هيشتل الصوت معاه. لو بتتكلم في عكس اتجاه الرياح فبالتالي ممكن اللي جنبك ما يسمعكش، لان الصوت الاتجاه بتاع الرياح بيأثر. الصوت لو انت بتتكلم في عكس الاتجاه فبالتالي الرياح هياخد الصوت في عكس الاتجاه اللي انت عايز توصله، فبالتالي الصوت هيضعف. طيب دي كانت تالت حاجة. سعة اهتزازة المصدر، لو انت بتتكلم بصوت عالي يبقى انت السعة بتاعتك عالية، يبقى الصوت بتاعك هيبقى شدته قوية. والعكس. المسافة بينك وبين مصدر الصوت، او المسافة بينك ديت يعني بين الاذن، المسافة بين مصدر الصوت والاذن بتفرق جدا في شدة الصوت. تعال نكتبهم، مش لازم بالترتيب قلنا، بس تعال نكتبهم كده بايه بالترتيب اللي احنا هنمشي بيه. لو اول حاجة هندرسها هندرس المسافة بين مصدر الصوت والأذن. دي أول حاجة بيتوقف على شدة الصوت. والله لو أنت واقف جنبي فالصوت هيقوى، وطبعا لقانون التربيع العكسي هناخد الكلام ده كله حالا. تاني حاجة هي سعة الاهتزازة. سعة اهتزاز مصدر الصوت ومساحة السطح المهتز. لو انت عندك موبايل بيرن على مكتب، ولو موبايل بيرن في ايديك، لا الموبايل اللي بيرن على المكتب بخاصية الاهتزاز هيطلع صوت اقوى من ما يكون هو في ايديك، لان المساحة اللي بيهتز عليها على المكتب اكبر من المساحة اللي بيهتز عليها في ايديك، فبالتالي بتأثر مساحة السطح المهتز. ثالث حاجة يعني ممكن نقول اتجاه الرياح الاول عادي، او رابع حاجة. اخر حاجة بقى كثافة الوسط اللي بينتقل فيه الصوت.
وممكن احنا هندرس دي قبل دي، هندرس الاتجاه الريحة دي آخر حاجة. كثافة الوسط الذي ينتقل فيه الصوت. دلوقتي هنعمل ايه؟ هنبدأ ندرس واحد واحد فيهم كده بالتفصيل، وكل واحد فيهم لازم نفهمه فعلا، لأن الموضوع فعلا مهم جدا كل درس الصوت، سواء الجزء الأولاني أو الجزء التاني. وأنا قلت لك إن الجزء الأولاني لا يقل أهمية يعني، بس الجزء التاني مهم أكتر، بيجي في الامتحانات أكتر. تعالى دلوقتي ندرس العوامل واحد واحد. هناخد أول حاجة المسافة بين مصدر الصوت والأذن، قانون التربيع العكسي. اول حاجه كده المسافه ما بين مصدر الصوت والاذن. بص يا شباب، كل ما تكون مثلا قاعد قدام حد بيتكلم بتسمعه يعني بطريقه اوضح. فمثلا لو احنا قاعدين في قاعه محاضرات وانا قاعد في الصف الاولاني وزميلي قاعد في الصف الاخير، مين فينا هيسمع شده الصوت اللي جايه من الدكتور اللي بيشرح بشكل اوضح؟ انا، لان انا قاعد في الصفوف الاولى، فبالتالي الصوت اللي جاي لي صوت مسموع شدته قويه. على ما الصوت يوصل لصاحب اللي قاعد في الاخر هيوصل له ضعيف جدا، شدته ضعيفه، لانه قاعد على مسافه بعيده من مصدر الصوت. كلما كانت الاذن بتاعتنا قريبه من مصدر الصوت، فالصوت اللي جاي لي هيبقى صوت شدته قويه. طب كل ما ببعد كل ما الصوت هيكون شدته ضعيفه، تبعا لقانون التربيع العكسي. بص كده، لو انا على مسافه واحد، احنا بنقول المسافه بتتناسب تناسبا عكسيا. على مسافه واحد، طب على مسافة اتنين، على مسافة واحد خلاص الصوت بيقل، هيقل واحد على واحد فهيقل لنفسه. فلو انا مثلا زودت بقى المسافة لاتنين متر، انا كده زودت المسافة للضعف، شدة الصوت هتقل، بس تقل لايه؟ للربع. تربيع عكسي، هناخدها كمان شوية. شدة الصوت بتتناسب تناسبا عكسيا مع مربع المسافة. يعني المسافة دي زادت للضعف، يعني هنتناسب عكسي مع المربع بتاعها. يبقى واحد على أربعة، يبقى هتقل للربع. طب لو المسافة دي زادت لتلات أمثال، يبقى هنقل، ما تقوليش للتلت، لا للتسع، لمربع المسافة. بنتناسب عكسيا مع مربع المسافة. ربع المسافة دي تسعة، حط واحد عليها يبقى واحد على تسعة. يبقى لو المسافة زادت لأربع أمثال، شدة الصوت هتقل الواحد على 16 مع مربع المسافة. كلام جميل. طبعا لقانون اسمه قانون التربيع العكسي، بيقول لك نصا ان شدة الصوت عند نقطة بتتناسب تناسبا عكسيا مع مربع بعد النقطة دي عن مصدر الصوت. يبقى قانون التربيع العكسي في الصوت، خلي بالك لان في عندنا قوانين تربيع عكسي كتير. قانون التربيع العكسي في الصوت بيقول لك ان شدة الصوت عند نقطة بتتناسب تناسبا عكسيا مع مربع بعد هذه النقطة عن مصدر الصوت. وطالما التناسب تناسب عكسي، اذا احنا ممكن نرسم علاقة بتمثلها. لو احنا مثلا هنرسم العلاقة ما بين شدة الصوت، يبقى مش هنقول مع المسافة، هنقول مع مربع المسافة، اللي هي مربع البعد ما بين الأذن وما بين مصدر الصوت. احنا قلنا العلاقة ما بينهم علاقة عكسية، وعرفنا قبل كده ان العلاقة العكسية بتمثل كده. يبقى لو قالك ارسم العلاقة اللي بتوضح قانون التربيع العكسي ما بين شدة الصوت والمسافة، تقول لي ان شدة الصوت بتتناسب تناسبا عكسيا مع مربع المسافة. طب لو ما كانش هنا مربع المسافة، يبقى مش هينفع الرسمة اللي انت عاملها تبقى رسمة غلط. طيب، وبيجي سؤال عليها كده بديهي طبعا، يقول لك علل يفضل الجلوس في الصفوف الاماميه عن الصفوف الخلفيه في قاعات المحاضرات. طبعا لقانون التربيع العكسي، كل ما ببعد كل ما شده الصوت بتضعف. بس لو عايزين نجاوب نصا نقول لانه كلما قلت المسافه ما بين مصدر الصوت والاذن، شده الصوت بتزيد. والعكس طبعا لقانون التربيع العكسي، اللي ان شده الصوت بتتناسب تناسبا عكسيا مع مربع المسافه ما بين هذه النقطه ومصدر الصوت. فلحد دلوقتي اعتقد الكلام سهل. وعلى فكره برضو انا كاتب لك دي في الصفحه اللي وراها، لو انت مثلا بصيت هنا هيقول لك من العلاقه اللي احنا قلناها التربيع العكسي شده الصوت، العلاقه ما بينها وما بين مربع المسافه ايه؟ علاقه عكسيه. الناس اللي مش فاهمه ليه دي علاقه عكسيه، احنا شرحنا الكلام ده قبل كده. لو مثلا هفهمك ليه، بس انت مش هتعمل كده في الامتحان. لو شده الصوت بواحد، طبعا ده تدريج، واحد اتنين تلاته وهكذا، ده اتنين. لو شده الصوت بواحد، مربع المسافه بص مثلا هتلاقيها واحد واتنين من عشرة. طب لو شدة الصوت زادت لاتنين، هتلاقي دي قلت لمثلا تمانية من عشرة أو تسعة من عشرة. بص الواحد بقى اتنين، يبقى شدة الصوت زادت. طيب اللي مقابل للواحد، واحد واتنين، قل بقى تسعة من عشرة، فلما ده زاد ده قل. يبقى العلاقة دي العلاقة عكسية اللي ما فهمهاش مننا قبل كده. لكن انت مش مطالب تعمل كده في الامتحان، انت هترسم له العلاقة بس. طيب شويه الاسئله اللي قدامك دي بتيجي في الامتحان، يقول لك ماذا يحدث عند زياده المسافه من مصدر الصوت والاذن للضعف؟ زادت للضعف، ربعها أربعة، حط فوقها واحد يبقى تقل للربع، ما هو تربيع عكسي. طيب زادت المسافة بين مصدر الصوت والأذن لثلاثة أمثال، ثلاث أمثال، ربعها تسعة، حط فوقها واحد تقل للتسع. بسيطة.
شوف المسافة زادت لإيه، ربعها وحط فوقها واحد. طيب العكس، نقصت المسافة بين مصدر الصوت والأذن للنص. للنص، ركز بقى معايا، لا عايزين نعرفها هنا دلوقتي. دلوقتي المسافة قلت للنص، يبقى التانية اهو، ادي النص اهو. لا شقلبها، شقلب النص، طلع الاتنين فوق ونزل الواحد تحت، يبقى 2/1، وبعدين اللي يطلع ربعه تبقى 4، يبقى هتزداد المسافة ل4 أمثال. تزداد شدة الصوت، آسف، ل4 أمثال. تاني كده، دلوقتي المسافة قلت للنص. لو كان التناسب تناسب عكسي بس، كنت هقول له خلاص شدة الصوت هتزيد للضعف، طالما ده قل للنص يبقى التانية تزيد للضعف. بس للأسف التناسب مش عكسي فقط، ده عكسي مع المربع. فبالتالي بدل ما تزيد للضعف هتزيد لمربع الضعف اللي هو تزيد ل4 أمثال. دي ودي الاتنين أو التلات حاجات دول ممكن واحدة منهم تيجي في الامتحان، ودايما ما بيجي واحدة منهم في الاختياري، فيبقى ركز فيها. اعتقد كده نقدر ندخل على العامل التاني اللي هي سعة اهتزازة المصدر الصوت، فاتمنى تكون فهمت اللي فات. لو ما فهمتش اللي فاتت دي قول لي في التعليقات عادي. تعال ندخل على العامل التاني اللي هي سعة اهتزاز مصدر الصوت. طيب عايزين نفهم برضو الزتونة بتاعت سعة الاهتزازة دي. بص يا باشمهندس، لو انت بتزعق، معنى انك بتزعق يبقى انت عامل صوت سعة الاهتزازة بتاعته كبيرة. فلما تكون سعة الاهتزازة بتاعت الصوت كبيرة يبقى الصوت هيبقى واضح وقوي. طب لو مثلا انت بتتكلم بصوت بالراحة، او مثلا في حد بيطلع صوت خفيف، هتلاقي ان الصوت ده ماشي، التردد بتاعه زي مثلا العصفور، هتلاقي التردد بتاعه كبير بس الساعة بتاعته صغيرة. طبعا هو صوت حاد فالتردد بتاعه كتير كبير، فعشان كده بيعمل عدد من الهزات الكتير في الثانية الواحدة، بس تلاقي الساعة بتاعته صغيرة. فهناك علاقة ما بين السعة بتاعة الصوت اللي خارج وشدة الصوت ده مع مربع السعة كمان. عندنا قانون بيقولك ان شدة الصوت اللي بنرمز لها بالرمز ش بتتناسب تناسبا طرديا مع مربع السعة. يعني كل ما السعة تزداد شدة الصوت بتزيد للضعف. طيب يبقى ركز كده معايا، بيقول لك كلما قلت سعة الاهتزازة اكيد الصوت هيضعف. يعني ايه؟ يعني حضرتك بتطلع صوت السعة بتاعته صغيرة، يبقى اكيد شدته مش هتبقى واضحة، شدته هتبقى ضعيفة. فلو عايزين نرسم العلاقة ما بين شدة الصوت مش هنرسمها مع السعة، هنرسمها مع مربع السعة. بس العلاقة هنا علاقة طردية. علاقة طردية يبقى بتمر بالصفر كده. والعلاقة الطردية ديت معناها برضو نفس الكلام لو عايز تفهمها، بس اللي احنا هنعمله ده انت مش هتعمله في الامتحان. لو طلب منك العلاقة ما بين شدة الصوت ومربع سعة الاهتزاز، العلاقة طردية. ليه؟ لأن بزيادة السعة بتزداد الشدة، ده بزيادة مربع السعة بتزداد الشدة. يعني لو السعة دي زادت للضعف شدة الصوت تزداد ل4 أمثال. طب دي لو زادت للتسع، لل3 أمثال تزداد ل9 أمثال للضعف. طيب للمربع، آسف مش للضعف، الضعف دي يعني 2، المربع يعني الحاجة تربيع. طيب العلاقة ديت ليه طردية؟ لو ده مثلا ب1 وده ب2، عند الواحد الساعة مثلا هتلاقي مثلا هتلاقيها مثلا ب1، عند الاتنين هتبص تخش هنا تلاقي ديت مثلا ب4. فشدة الصوت زادت، هتلاقي ان الساعة انا حاطط ارقام افتراضية بس عشان تعرفك انك لما تخبط في المنحنى هتلاقي ده بزيادة ده التاني بيزيد معاه. طيب يبقى كده كلما قلت سعة الاهتزازة الصوت شدته بتضعف. طب كلما زادت سعة الاهتزازة، لا ده الصوت شدته بتضعف، شدته بتقوى للضعف كمان، لان العلاقة ما بين شدة الصوت والسعة ما بتبقاش ما بين مع السعة فقط، بتبقى مع المربع وبتتناسب معاه تناسبا طرديا. دي تزيد تزود دي معاه، دي تزيد تزود دي للضعف معاه. شدة الصوت بتتناسب تناسبا طرديا مع مربع السعة. طيب بيجي برضو سؤال زي ما كنا بنتكلم برضو في العامل رقم 1، يقول لك ماذا يحدث عند زيادة سعة اهتزازة مصدر للضعف؟ العلاقة ما بين، بص كده، شدة الصوت، ركز كده في اللي انا هعمله ده، بتتناسب تناسبا طرديا مع مربع السعة. التناسب اللي انا كاتبه ده تناسب طردي. ايه اللي عرفك؟ الشدة في البسط ومربع الساعة في البسط. لو عايز اقول لك حاجة بتتناسب مع حاجة عكسي زي اللي فاتت، كنا لازم اصلا نكون كتبناها. تعالى نرجع عليها كده بسرعة علشان برضو نكون كتبنا او عرفنا كل حاجة في الحصة بحذافيرها. لما كنا بنقول ان العلاقة ما بين شدة الصوت والمسافة كانت بتتناسب تناسبا عكسيا مع مربع المسافة، فكنا بنقول بقى ممكن نعبر عنها ازاي؟ نقول شدة الصوت بتتناسب تناسبا، بص التناسب اللي انا عامله ده عكسي، 1 في البسط مربع المسافة. اللي انت عملته ده كده
تناسب عكسي. ليه؟ لان شده الصوت في البسط، انما مربع المسافه هناك في المقام، يبقى التناسب ده تناسب عكسي. بص بقى على اللي انا هعمله دلوقتي مع مربع السعه، هتلاقي الشده في البسط ومربع السعه في البسط، فالتناسب تناسب طردي هنا. دي حتة رياضيات على فكرة، ملهاش أي علاقة بالعلوم. التناسب تناسب طردي مع مربع السعة. دلوقتي السعة زادت للضعف، فمربع السعة كام؟ السعة زادت للضعف، دي تزداد لأربع أمثال. تزداد شدة الصوت، ركز، لأربع أمثال. ليه بقى؟ لأن التناسب ما بيكونش مع السعة، بيكون مع المربع بتاعها. المفروض لو التناسب مع السعة، يعني لو التناسب بيقول لك إن شدة الصوت بتتناسب تناسبا طرديا مع السعة، لما السعة تزداد للضعف المفروض الشدة تزداد للضعف. بس للأسف، أو ليه للأسف، ده حاجة كويسة، التناسب بيكون مع المربع، فدي لو زادت للضعف دي تزداد للمربع بتاع الضعف، يعني 2 تربيع ب4. طيب نقصت سعة الاهتزاز بين مصدر للنص، حضرتها بتقل للربع. تقل شدة الصوت للربع. طب ليه قلت للربع؟ خدها مع العادي وبعدين اللي يطلع معاك ربعه. المفروض ان لو العلاقه ما بين شده الصوت والسعه علاقه طرديه مش مع المربع، فلما دي تقل للنص المفروض الشده تقل للنص، بس تبعا للقانون هي بتقل مع المربع وبتزيد مع المربع عشان العلاقه طرديه. فلو دي قلت للنص، ربع النص نص تربيع بربع، فالتانية دي هتقل للربع بنفس الشكل بالظبط. لازم تكون كويس في حتة إيه ده حصل له ايه لما ده يحصل له كذا، لان الحتة دي مهمة ولا يخلو منها اي امتحان. وهجمع لك كل ده ان شاء الله باذن الله، في يعني ما نطلع قدام شوية كده ونحاول نخلص المنهج، هجمع لك كل الحاجات دي كلها في حصة كده، تبقى حصة مرجع ليك قبل ما تبدأ في المراجعات بتاعتك او بعد ما تخلص المراجعات. المهم الحصة ديت ان شاء الله باذن الله هبقى انزلها لك في وقت من الاوقات. طيب، العامل الثالث كانت مساحة السطح المهتز. ببساطة كده يا شباب، لو احنا جبنا موبايل وعملناه بخاصية الاهتزاز، وعملنا الموبايل ده او مسكناه في ايدينا وعملنا التجربة اللي احنا هنعملها حالا، حطينا الموبايل على صندوق فاضي او مجوف من جوه، الصندوق ده كل وظيفته ان هو بيزود مساحة السطح الجسم المهتز. يعني احنا دلوقتي لو الموبايل بتاعنا رن وهو بخاصية الاهتزاز وهو محطوط على المكتب، هيعمل صوت شدته اقوى ولا شدته اضعف من ان انا اكون عامله بخاصيه الاهتزاز وماسكه بايديا؟ اكيد لما نكون حاطينه على الصندوق الخشبي المفرغ من جوه ده او الاجوف هيعمل صوت اقوى. ليه؟ لان هناك علاقه ما بين شده الصوت ومساحه السطح المهتز لما بيكون ملامس لمصدر الصوت. يعني لو مصدر الصوت ملامس لجسم مساحه سطحه كبيره، فبالتالي الصوت الصادر عنه بيكون قوي، شدته قوية، فالعلاقة بينهم علاقة طردية. كل ما يكون الجسم الملامس للجسم المهتز أو الجسم المهتز محطوط على مساحة كبيرة فبيطلع صوت شدته أقوى. فبالتالي لما بيقول لك علل نغمة تليفون محمول يعمل بخاصية الاهتزاز موضوع على مكتب أكثر شدة، يعني أقوى يعني من نغمته عند امساكه باليد. ليه؟ لان حضرتك لما بتكون حاطه على المكتب فانت حاطه على مساحه سطح كبيره، وشده الصوت بتقوى لما بنكون حاطين مصدر الصوت سواء بقى مصدر الصوت ده موبايل او اي حاجه تانية على مساحه كبيره. يبقى نقول له ايه؟ لان مساحه سطح المكتب اكبر من مساحه سطح اليد. وما تكمل، لازم تكمل. طب وانا كده فهمت منك ايه؟ وتقول له ان شده الصوت بتزداد بزياده مساحه السطح الملامس للجسم المهتز ده. يبقى سيبك انت تكتبها. طب ايه وظيفه الصندوق الرنان ده؟ الصندوق الرنان ده كل وظيفته انه بيزود لي مساحه السطح اللي محطوط عليها الجسم المهتز او مساحه سطح الجسم المهتز. يبقى نطلع من هنا بايه؟ نطلع من هنا بان كل ما تزداد مساحه السطح المهتز شدة الصوت بتزداد. عشان كده شدة الصوت الصادرة أو علل نغمة تليفون محمول يعمل بخاصية الاهتزاز موضوع على مكتب أكثر شدة، يعني الصوت اللي جاي عنها صوت مسموع وأنت ممكن أصلا تسمعها، أقوى من نغمته لما تكون أنت ماسكه بإيديك. ليه؟ بكل بساطة لأن مساحة سطح المكتب أكبر من مساحة سطح اليد. وتبدأ توضح له العلاقة ما بين شدة الصوت ومساحة السطح المهتز، إن شدة الصوت بتزداد بزيادة مساحة السطح المهتز. على فكرة الأساس العلمي اللي اتعمل عليه الأوتار اللي محطوطة على الجيتار، اللي هو الجيتار اللي احنا بنلعب عليه بالأوتار ده، عارفين العود الموسيقي اللي احنا بنثبت الأوتار عليه، اللي الناس بتمسكه، اللي هو الجيتار ده اللي هو اللي بنقعد نحرك عليه الأوتار. طب لو انت مسكته هتلاقيه خفيف جدا، مع العلم ان انت لو شفته من بعيد كده تحس ان الجسم ده او الصندوق الخشب المجوف اللي جوه ده تحس انه مصمت. لا، هو لازم يكون اجوف
وظيفته ايه؟ جاي من هنا بقى على فكره، ان هو بيعمل على زياده مساحه السطح المهتز. ليه؟ لان شده الصوت ساعتها تقوى، فبالتالي لما تحط صندوق خشبي او تعمل على انك تخلي فيه حاجه اجوف ورا الاوتار دي، بتخلي شده الصوت الصادره منه تكون كبيره. فبالتالي الاساس العلمي الذي يعتمد عليه تثبيت اوتار العود الموسيقي ايه؟ زياده شده الصوت بزياده مساحه السطح المهتز. فلو سالك في الامتحان وقال لك ما الاساس العلمي الذي يعتمد عليه تثبيت اوتار العود الموسيقي على صندوق خشبي اجوف، ايه الفكره؟ يعني حطينا صندوق خشبي اجوف ليه؟ تقول له ببساطه لان شده الصوت بتتناسب طرديا مع مساحه السطح المهتز. كل ما مساحه السطح المهتز تكون كبيره شده الصوت بتكون كبيره. او ممكن تقول له لانه بزياده مساحه السطح المهتز تزداد شده الصوت. الحته دي مهمه جدا على الرغم ان هي صغيره، بس السؤال بتاعها دايما او غالبا ما بيتكرر. ممكن نعيدها تاني ولا نبدا في الحته اللي وراها؟ انا ما عنديش مشكله، بس عشان ما تكونش الحصه اطول مما هي عليه، الخلاصه بس في كل جزء كده ونخش في الجزئيه اللي وراها، والسؤال بيجي عليها ازاي، وبعدين لما نشوف المراجعه نبقى نشوف كل جزئيه برضو ممكن يتحور عليها السؤال ازاي. تعال نشوف العامل رقم 4، وهو كثافه الوسط الذي ينتقل فيه الصوت. طيب العامل رقم 4 عامل بديهي شوية، كثافة الوسط الذي ينتقل فيه الصوت. عرفنا ان الصوت عبارة عن موجات ميكانيكية محتاجة وسط مادي عشان ينقلها. طيب تاخد من هنا ايه؟ ان كل ما يكون كثافة الوسط، يعني كثافة الوسط يعني الحاجات اللي هتنقل الصوت الدقائق بتاعتها كتير، فبالتالي كل ما يكون كثافة الوسط كبيرة كل ما الصوت هيتنقل بشكل اوضح. صح ولا انا غلطان؟ لان الصوت محتاج حاجه عشان تنقله، كل ما الحاجه اللي بتنقله تكون موجوده بشكل كبير يعني كثافتها كتير، فبالتالي الصوت المنتقل هتبقى شدته قويه. فلو زادت كثافه الوسط بالتالي الصوت هيبقى شدته قويه لانه هيوصل بدرجة أقوى، وبالتالي إذا نقصت كثافة الوسط الصوت هيضعف. عشان نعمل التجربة دي ونتأكد منها، اللي قدامك ده ناقوس زجاجي، جوه هنا جوه الناقوس ده في منبه. أول حاجة هنسمع صوت المنبه قبل ما نعمل خلخلة للهواء، قبل ما نسحب شوية هواء من جوه. يعني إيه سحبت شوية هواء؟ يعني نقصت كثافة الوسط اللي جوه، يعني الجزيئات بتاعة الهواء اللي جوه نقصت. لو احنا سمعنا صوت المنبه في الأول وقارناه بصوت المنبه لما نعمل خلخلة للهواء او لما نسحب جزء او نفرغ جزء من الهواء بتاع الناقوس ده بسحب ذراع المخلخله ده، لو انت سحبت ذراع المخلخله ديت انت سحبت اجزاء من الهواء اللي جوه او جزيئات من الهواء اللي جوه، يعني نقصت الكثافه بتاعته. هتلاقي ان الصوت شدته نقصت. ليه؟ لان حضرتك لما سحبت او خلخلت الهواء اللي جوه، يعني سحبت شويه جزيئات من الهواء، فانت قللت كثافه الهواء اللي موجود جوه الناقوس، وبالتالي بنقص كثافه الهواء اللي جوه شدة الصوت ضعفت. وده بديهي اصلا، لان احنا زي ما قلنا ان الصوت عبارة عن موجات ميكانيكية محتاجة لحاجة تنقلها، محتاجة الوسط اللي بنقله موجود بكثافة كويسة. فبالتالي كل ما يكون الصوت ده بيتحرك في حاجة كثافتها عالية كل ما يكون شدته اوضح. طيب يجي سؤال يقول لك ايه؟ طلق رجل بيطلق طلق ناري فوق على قمة الجبل، صوته هيبقى مسموع أكتر ولا لما يطلق نفس الطلق العياري عند سفح الجبل عند الأرض تحت؟ طب ايه العلاقة اصلا ما بين ده وما بين اللي احنا بنقوله؟ خلي بالك ان الهواء كثافته بتقل كل ما بنطلع لفوق. يعني ايه؟ يعني ما هو ده برضه نقص في الكثافة اهو، ما احنا قلنا ان الصوت شدته بتضعف كل ما كثافة الوسط بتقل. كل ما بنطلع فوق كثافة الوسط او كثافة الهواء بتقل. طيب ما احنا قلنا يا جماعة ان كل ما تقل كثافة الوسط شدة الصوت بتقل، فكل ما اطلع فوق كثافة الوسط بتقل وشدة الصوت تقل معاه. فالشدة بتاعة الطلق الناري عند السفح تحت هتبقى اقوى من عند القمة فوق. يعني شدة الصوت فين هتبقى اقوى؟ شدة الصوت فوق هتبقى اقل من تحت، لان كل ما بطلع فوق شدة الصوت ديت مفروض تقل لان كثافة الهواء بتقل. يا شباب كثافة الهواء بتقل كل ما بطلع لفوق، فكثافة الهواء عند القمة فوق بتكون اقل من كثافتها عند السفح بتاع الجبل تحت. طيب وبناء عليه طالما احنا عرفنا ان العلاقة ما بين الكثافة وما بين شدة الصوت علاقة كل ما الكثافة بتزيد الشدة بتزيد، علاقة طردية. طب أنا طالع فوق الكثافة بتقل يبقى الشدة هتقل، يبقى فوق الشدة أقل من تحت. فممكن السؤال يجي عليها هنا يقول لك علل شدة صوت عيار ناري على قمة جبل أقل مما هو عند السفح. ليه؟ لأن كثافة الهواء تقل كلما اتجهنا الأعلى، أو لأن كثافة الهواء عند القمة فوق أقل من كثافة الهواء عند السفح. طب ممكن تيجي بطريقة تانية، تعال نكبر الشاشة على السؤال ده عشان برضو نفهمه ونفهم هو طالب منه ايه اصلا.
طيب الراجل جايب لي الرسمة اللي قدامي دي وبيقول لك في أي من الشكلين الصوت المسموع بيكون أكثر شدة. طب ايه العلاقة او هعرف منين اكثر شدة؟ لو انت لاحظت في الصورة هتلاقي ان الصورة اللي على اليمين بيقول لك ان ده غاز ثاني اكسيد الكربون، وعلى الشمال ده غاز الهيدروجين كثافته 89 من 1000 جرام لكل سنتيمتر مكعب. طب كثافة غاز ثاني اكسيد الكربون لا دي كبيرة، ده اكبر اصلا من كثافة الهواء، 96 جرام لكل سنتيمتر مكعب. فبالتالي كثافة الوسط هنا اللي هو مين؟ اللي هو الغاز ثاني اكسيد الكربون اكبر من كثافة الوسط هنا. يبقى الصوت في الشكل رقم ده اهو، ده كان رقم واحد على فكرة، وده كان رقم اتنين. في الشكل واحد كثافة الصوت او كثافة الوسط هنا اكبر، فبالتالي شدة الصوت هتكون المنتقلة بسبب الكثافة دي هتكون اوضح، تبقى اكبر. فبالتالي لو سألك عن الصوت هيكون اكثر شدة فين، يبقى في الشكل واحد، لان كثافة الوسط اللي هو غاز ثاني اكسيد الكربون اكبر من كثافة الوسط هناك اللي هو غاز الهيدروجين. خلاص. طب لو سألتك سؤال قلت لك علل الصوت المنتقل في الهواء اقل شدة من الصوت المنتقل في غاز ثاني اكسيد الكربون. طيب الشدة في الهواء أقل من الشدة في غاز ثاني أكسيد الكربون، يبقى أكيد كثافة غاز ثاني أكسيد الكربون كانت أكبر من كثافة الهواء. اللي كثافته أكبر شدة الصوت فيها تكون أكبر. أنا بقى بقول لك علل الصوت في الهواء، الصوت المنتقل في الهواء شدته بتبقى أقل الشدة أقل في الهواء من الصوت المنتقل في غاز ثاني أكسيد الكربون. يبقى أكيد عشان كثافة غاز ثاني أكسيد الكربون أكبر من كثافة الهواء، وبالتالي شدة الصوت اللي ماشية فيها تكون أكبر من شدة الصوت اللي ماشي في الهواء. كلام جميل. طيب نلخص الحتة دي بسرعة كده. عند نقص كثافة الوسط شدة الصوت بتضعف، وبالتالي أي وسط كثافته كبيرة شدة الصوت اللي ماشية فيه هتبقى كبيرة. والحتتين دول هما أشهر حتتين على الجزئية ديت، اللي هي رجل بيطلق عيار ناري على قمة جبل وعند السفح، أنهي واحد هيبقى شدته أكبر؟ أكيد اللي عند السفح تحت، اللي عند أسفل الجبل، لأن كل ما بنطلع لفوق كثافة الهواء بتقل وشدة الصوت بتقل كلما نقصت كثافة الوسط. ده اللي اقدر اقوله لك هنا في الجزئيه دي. تعال نخش على الجزئيه رقم 5 اللي هو اتجاه الرياح ونخلص من شده الصوت اللي عذبتنا شويه ده يا شباب. طيب العامل رقم 5 اتجاه الرياح. من اسمه لو احنا بنتكلم يا شباب في اتجاه الرياح، فالرياح كده كده هو عبارة عن هواء. الهواء ده هو الوسط اللي بينتقل من خلاله الصوت، فبالتالي الوسط اللي هو الرياح ده هياخد الصوت في الاتجاه بتاعه لان هو اللي بينقله. فلو حضرتك بتتكلم في نفس الاتجاه اللي الرياح ماشيه فيه، الصوت شدته هتقوى، يبقى في نفس اتجاه الرياح تزداد شدة الصوت. طب لو بتتكلم في عكس اتجاه الرياح، الصوت بيمشي عكس ما انت عايز توصله، فبالتالي بيضعف الشدة بتاعته. يبقى اذا كان اتجاه انتشار امواج الصوت اللي هي موجات ميكانيكية في نفس اتجاه حركة الرياح، ايه اللي يحصل لشدة الصوت؟ تقوى، يعني تزداد شدة الصوت، تزداد يا سيدي. والعكس اذا كان اتجاه انتشار امواج الصوت عكس اتجاه حركة الرياح، شدة الصوت تضعف، تقل يعني، ما هي. طيب ايه اللي هيحصل لو كان هبوب الرياح في اتجاه انطلاق صافرة القطار بالنسبة لشدة الصوت المسموع؟ يعني في قطار داخل، احنا عارفين ان القطار لما بيجي يخش عند اي احنا بنسميه مزلقان، اللي هو المزلقان يعني، اللي بيبقى واقفين العربيات على يمينه وعلى شماله لحد ما القطر يعدي. طبعا لازم يدي صفارة كده عشان لو حد مثلا مش واخد باله ولا حاجة. لو كان الرياح منتشرة في نفس اتجاه القطار ماشي فيه اللي هو أطلق الصفارة فيه، يبقى شدة الصوت دي هتقوى، هتصل لأعلى يعني لأبعد مكان، لأن الرياح ماشي في نفس الاتجاه اللي الصفارة أطلقت فيه، فالرياح هياخد الصفارة معاه والشدة بتاعتها هتقوى، وبالتالي الإجابة هنا تزداد شدة صوت الصافرة. بس كده، ده كده الخمس عوامل. نقدر دلوقتي نخش على النوع الثالث اللي هو نوع الصوت، وعشان نقدر بقى نخلص الحصه، لان انا قبل ما ابدا الحصه عارف ان هي هتبقى حصه طويله شويه، فعشان كده قلت لك من الاول خد منها ما يكفيك وبعدين ذاكرها على حصتي ما فيش مشكله. النوع الثالث نوع الصوت. طيب الخاصيه الثالثه هي نوع الصوت، عشان ناخدها ببساطه وما تتلخبطش فيها تعالى نمشي فيها سنه سنه. طيب مصادر الصوت، الاشياء او الاجسام اللي بيطلع عنها صوت بتصنف لنوعين. نوع بينتج عن الاهتزاز بتاعها، ما احنا عارفين ان الصوت بينتج عن اهتزاز الاجسام المحدثه له، يبقى في مصادر بيصدر عن اهتزازها نغمه بسيطه بنسميها نغمه اساسيه. يبقى عندنا مصدر للصوت لما بيهتز بيطلع لنا نغمه بسيطه، النغمه البسيطه ديت اسمها ايه؟ النغمه الاساسيه. يبقى احنا دلوقتي هنبدا نعمل ايه؟ هنصنف مصادر الصوت
تبعا للنغمة الصادرة عنها. طيب لو النغمة ده نغمة بسيطة يبقى النغمة اللي طالعة دي اسمها نغمة أساسية. يبقى مصادر ينتج عن اهتزازها نغمة بسيطة تعرف بالنغمة الأساسية. طيب ومصادر تانية بينتج عنها نغمات مركبة. اصبر بس معايا كده عشان ما تتلخبطش. يبقى في عندنا مصدر للصوت لما بيهتز بيطلع نغمة بسيطة اسمها نغمة أساسية. طيب وعندنا تاني مصدر لما بيهتز بينتج عنه نغمات مركبة. هنعرف مين هي النغمات المركبة دي دلوقتي، بس لحظة كده. طيب النغمة المركبة عبارة عن ايه؟ عبارة عن نغمة أساسية مصاحبة ليها نغمة توافقية. بالراحة بالراحة. النغمات الصادرة عن المصادر الأولانية اسمها نغمات بسيطة أو نغمة أساسية. حلو حلو. زي مين؟ زي الشوكة الرنانة كده. الشوكة الرنانة ديت نغمة أساسية. طيب في عندنا مصادر تانية زي البيانو زي الكمان. البيانو والكمان دول النغمات الصادرة عنهم اسمها نغمات مركبة. طب النغمات المركبة دي عبارة عن ايه؟ عبارة عن نغمة أساسية بس مصاحب ليها نغمة تانية اسمها نغمة توافقية. النغمة التوافقية ده بتختلف عن النغمة الأساسية في حاجتين. يعني ايه بقى؟ بتكون اعلى منها في الدرجة. يعني ايه اعلى منها في الدرجة؟ يعني التردد بتاع النغمة التوافقية ده اعلى من التردد بتاع النغمة الاساسية بس اقل منها في الشدة. يعني سعة الاهتزاز بتاعتها بتبقى اقل. مش فاهم حاجة. واحدة واحدة بقى عشان انا عارف ان انت هتتلخبط هنا. تعال ناخد الموضوع من الاول. بص يا سيدي، احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ احنا عندنا تالت خاصية اسمها نوع الصوت. حلو. يقول لك سؤال كده في الامتحان: تصنف مصادر الصوت لنوعين تبعا لاختلاف النغمات الصادرة منها إلى نقط ونقط. أول حاجة مصدر صوت لما بيهتز بيطلع لنا نغمة بسيطة، نغمة أساسية. حلو، ده النوع الأول. طيب النوع التاني مصدر بينتج عن اهتزازه نغمات مركبة. طيب مين هي بقى النغمة المركبة؟ عبارة عن حاجتين. عبارة عن نغمة أساسية مصاحب ليها نغمة توافقية. النغمة التوافقية المصاحبة للنغمة الأساسية اللي هما الاتنين مع بعض بيكونوا لي النغمة المركبة. النغمة التوافقية بتختلف عن الأساسية في حاجتين: أعلى منها في الدرجة، يعني النغمة التوافقية ده أعلى من الأساسية في الدرجة، يعني التردد بتاعها أعلى من النغمة الأساسية، وأقل منها في الشدة، يعني سعة الاهتزاز بتاعة النغمة التوافقية أقل من النغمة الأساسية. تعال بقى ناخد الكلام ده كده مكتوب عشان عينينا تميزه. النغمات الأساسية زي الشوكة الرنانة. لو انت بصيت كده هتلاقي ان النغمة اللي قدامك ديت نغمة أساسية، مفيش جنبها نغمة توافقية ولا حاجة. نغمة أساسية ماشية بتردد معين اهو. طيب النغمات المركبة نغمة أساسية مصاحب ليها نغمة توافقية. النغمة التوافقية المصاحبة للنغمة الأساسية بتختلف عنها في حاجة: هي أعلى منها في حاجة وأقل منها في حاجة. أعلى منها في التردد، أعلى منها في الدرجة. ما هو طالما التردد بتاعها أعلى يبقى الدرجة بتاعتها أعلى. طيب وأقل منها في الشدة. أقل منها في الشدة يبقى سعة الاهتزاز بتاعتها أقل، لأن كل ما كانت سعة الاهتزاز قليلة كل ما الشدة تكون قليلة. يبقى اما اقول لك النغمات التوافقيه تعرفها ايه؟ نغمات مصاحبه للنغمه الاساسيه اللي هما الاتنين مع بعض بيعملوا لي النغمه المركبه. النغمات ده اعلى من النغمه الاساسيه في الدرجه واقل منها في الشده. الرسمه اللي جايه ديت هتوضح لك حاجات كتير قوي. تعالى كده نقلب الصفحه. انا ليه بوقف الفيديو واقلب الورقه؟ لان لو قلبت الورقه قدامك بيحصل بلور، واوقات انا بشرح مش واخد بالي من الكاميرا فبيفضل البلور موجود، ودي حاجه بتبوظ الفيديو بعد المجهود العظيم اللي اتبذل فيه. فبوقف الفيديو بقلب الورقه بس مش اكتر. طيب بص كده على الرسمه اللي قدامك دي. النغمه دي والنغمه دي الاتنين كده زائد بعض بيعملوا لي نغمه غريبه. النغمه ده ايه؟ هي النغمه المركبه. ركز. في نغمه الشده بتاعتها كبيره، بص كده، السعه بتاعتها كبيره، فبالتالي دي نغمه اساسيه. والنغمه التوافقيه بيقول لك ان هي اعلى من النغمه الاساسيه في التردد. بص هتلاقي الموجات اللي بتعملها في الثانيه كبيره، يبقى دي نغمه توافقيه ودي نغمه اساسيه. ليه بقى؟ النغمة الأساسية الساعة بتاعتها كبيرة. احنا قلنا النغمة التوافقية أقل منها في الشدة، يبقى الشدة بتاعت دي أكبر، يبقى الساعة بتاعتها أكبر. لو أنت بصيت على الساعة دي هتلاقيها أكبر من الساعة اللي هي ده. الساعة دي أقل يبقى ديت أكبر، يبقى دي نغمة أساسية، لأن النغمة التوافقية أقل شدة من النغمة الأساسية. يبقى دي نغمة أساسية زائد نغمة توافقية. بص هيديك نغمة مركبة ما انتش عارف هي ماشية ازاي.
زي الحاجات اللي بنشوفها على الساوند كلاود وكده. خلاص، لو بصيت هنا هتلاقيها بشكل اوضح اكتر. طيب زي مين بقى النغمات المركبة؟ احنا قلنا زي البيانو، انا وانا بشرح من شوية قلت لك زي البيانو وزي الكمان. النغمات الصادرة عن البيانو وعن الكمان ديت موجات مركبة. طيب يبقى نقدر دلوقتي نحط تعريف لخاصية رقم 3 اللي هي نوع الصوت، هي الخاصية التي تميز بها الأذن بين الأصوات من حيث طبيعة مصدرها، حتى لو كانت الأصوات ديت متساوية في الدرجة أو الشدة. ليه؟ لأن الاختلاف هيبقى في النغمة التوافقية بقى. فتاني كده لما يقول لك ايه هو تعريف نوع الصوت او الخاصيه رقم 3، يعني نوع الصوت هي الخاصيه التي تميز بها الاذن بين الاصوات من حيث طبيعه مصدرها حتى لو كانت متساويه في الدرجه والشده. ما هم لو تساووا في الدرجه والشده الاختلاف هيبقى في النغمه التوافقيه المصاحبه للنغمه الاساسيه تبعا لاختلاف طبيعه مصدر الصوت. طيب نوقف كده الفيديو، نقلب الصفحه بسرعه عشان نشوف الاسئله، نخلص بقى الحصه طولت مننا جدا. الحته اللي انا كنت بقولها لك من شويه، اختلاف صوت بعلل اختلاف صوت البيانو عن الكمان حتى لو اتفق في الدرجه والشده. ليه بقى؟ عشان الاختلاف هيبقى في النغمات التوافقيه تبعا لاختلاف طبيعه مصدر الصوت. يبقى نقول له ايه الاجابه هنا؟ ليه او علل اختلاف صوت البيانو عن الكمان حتى لو اتفق في الشده والدرجه. ليه؟ لاختلاف النغمه التوافقيه المصاحبه للنغمه الاساسيه الصادره عن كل منهما تبعا لمصدر الصوت بقى اللي طالع منه. طيب في عندنا شكل عشان بس اجيبه لك بالرسومات بتاعته، انا قطعته لك من الكتاب، اللي هي انواع الموجات الصوتيه حسب التردد. في موجات دون سمعيه وفي موجات فوق سمعيه، الانسان ما بيسمعهمش، الانسان بيسمع بس موجات سمعيه محصوره ما بين ترددين 20 هرتز و20 كيلو هرتز. هنكبر الشاشه بس شويه كده عشان نعرف نشوفها مع بعض ونشرح السؤال ممكن يجي هنا ازاي. السؤال ممكن يجي هنا يقول لك انواع الموجات الصوتيه حسب ترددها، تقول له تنقسم الموجات حسب التردد الى موجات دون سمعيه وموجات سمعيه الانسان بيسمعها وموجات فوق سمعيه. الموجات دون السمعيه يعني تحت السمعيه، والموجات فوق السمعيه الانسان ما بيسمعهاش. الموجات دون السمعيه اي موجات بيقل التردد بتاعها عن 20، دي موجات الانسان ما يقدرش يسمعها. زي مين؟ زي الأصوات المصاحبة لهبوب العواصف اللي بتسبق الأمطار. قبل ما بيسبق أمطار كده بيبقى في عواصف الصوت بتاعها أقل من 20 هرتز الإنسان ما بيسمعهاش، الدجاج الحبشي بيسمعها. فلما بنبص كده على الدجاج الحبشي كل ما بيبعد عن التجمعات بتاعته بنعرف ان في امطار هتيجي. ليه؟ لان الدجاج الحبشي ده بيسمع الحاجات اللي الانسان ما بيسمعهاش، اللي هي الموجات الدون سمعيه اللي بيقل التردد بتاعها عن 20 هرتز. طب الموجات بقى السمعيه اللي الانسان بيقدر يسمعها، ودي من رحمه ربنا بينا، لان لو الانسان قدر يسمع الموجات دون السمعيه والفوق السمعيه ممكن تسبب له اضرار كبيره. الموجات الصوتيه اللي ترددها ما بين 20 هرتز و20 كيلو هرتز ده الانسان بيسمعها عادي. دي الاصوات اللي الانسان يقدر يسمعها اللي التردد بتاعها بيبقى ما بين 20، من اول 20 لحد 20 كيلو هرتز. طب لو اقل من 20 ما يسمعهاش، تبقى موجات دون سمعيه. طب لو اكبر يبقى الانسان برضه ما بيسمعهاش. اي موجات فوق سمعيه ودي لها استخدامات هناخدها كمان شويه. الموجات فوق السمعيه موجات صوتية التردد بتاعها يزيد عن 20 كيلو هرتز. زي مين؟ زي الأصوات الصادرة عن جهاز السونار وبعض الحيوانات اللي هي الدلافين والخفافيش. الدلافين والخفافيش بيصطادوا بحاجة اسمها صدى الصوت اللي هي الموجات فوق السمعية، بيشتغلوا بيها وده بتمكنهم من الصيد في الظلام. طيب تعالى ناخد بعض الاستخدامات للموجات فوق السمعية ونشوف برضو حتة الدجاج الحبشي ديت عشان لو جات لنا في الامتحان ولا حاجة. طيب الحته اللي جايه دي حته نظري، يعني مش فيها يعني حاجه، ما فيهاش حاجه يعني الواحد يقعد يفهمها لك، عباره عن حته نظري مجرد ما تقراها بس خلاص. قلت لك انا حته الدجاج الحبشي، بيقول لك يدرج الدجاج الحبشي الموجات دون السمعيه المصاحبه للتغيرات الجويه، يعني بيسمع الموجات دون السمعيه اللي التردد بيقل فيها عن 20 هرتز. فبالتالي لما بنبص كده ان الدجاج الحبشي ده بيجري بالشكل انت شايفه قدامك ده في الصوره، بيغادر مواقع التجمع بتاعته، فده عشان هو سمع او قدر يميز الترددات اللي اقل من 20 هرتز اللي هي تبقى قبل سقوط الامطار. فاحنا على طول بنتنبأ ان في امطار هتسقط، وبالتالي لو في اي حد مثلا يقدر يعمل اي حاجه او لو في اي امر مثلا لازم نعمله. طيب تطبيقات حياتيه يعني استخدامات للموجات فوق السمعيه اللي بيزيد التردد بتاعها عن 20 كيلو هرتز. اول حاجه في المجالات الطبيه والمجالات الصناعيه والمجالات الحربيه. المجالات الطبيه بنستخدمها في جهاز السونار والكشف عن الأورام السرطانية بنستخدم الموجات فوق السمعية، وتشخيص تضخم غدة البروستاتا عند الرجال ومدى تأثرها على المثانة. آخر حاجة تفتيت حصوات الكلى والحالب، احنا بنفتت الحصوات بنوجه عليها موجات فوق سمعية التردد بتاعها أعلى من 20 هرتز فبتفتتها من غير ما نعمل عملية.
طيب وبيجي عليها سؤال علل، بيقول لك علل لا يسمع الانسان موجات جهاز السونار عند عمل الفحوصات الطبيه. ليه؟ مع ان هو بيطلع فعلا موجات، لان الموجات دي موجات فوق سمعيه بيزيد التردد بتاعها عن 20 كيلو هرتز، وبالتالي الانسان مش هيقدر يسمعها. طيب ممكن نستخدم برضو الموجات فوق السمعيه في تعقيم المواد الغذائيه زي الميه واللبن. الجهاز اللي قدامك ده اسمه جهاز تعقيم اللبن. بنستخدم برضو الموجات فوق السمعيه ديت في المجالات الصناعيه في تعقيم المواد الغذائيه اللي هي الميه واللبن. زي بالجهاز اللي قدامك ده، قدره الموجات فوق السمعيه على قتل بعض انواع الميكروبات وبتوقف النشاط بتاعها، فبالتالي برضو بنستخدم الموجات فوق السمعيه في المجالات الصناعيه، ان احنا بنعقم بيها بعض المواد الغذائيه زي الميه واللبن بالجهاز اللي قدامك ده. بنسلط موجات فوق سمعية على اللبن، فبالتالي في بعض البكتيريا نشاطها بيقف، فبالتالي ده تعقيم، ان انت بتوقف نشاط البكتيريا وبنموتها، وبعض الفيروسات. اكيد بقى في المجالات الحربية بيستخدم في الكشف عن الالغام، وده الجهاز المستخدم في الكشف عن الألغام. وكده بنكون خلصنا الدرس التاني اللي هو الصوت. هو درس طويل شوية ولكن درس مهم، فإن شاء الله تكون فهمته. ولو أي تقصير مني ولا حاجة فعذرا، الوقت بس قدامنا ضيق عشان بنشرح لكل السن. أشوفك على خير الحصة اللي جاية. سلام عليكم.